أهلا وسهلا فيكم رفقاتنا لهالفيديو الجديد من فيديوهات الموقع الأول واللي عم تقدمه قناة تقنية عربية. بهذا الفيديو رفقاتنا رح نتعرف على طريقة وضع المعجون الحراري على المعالج. بداية أصدقائي سؤال: كل إمتى أنا بقدر غير المعجون الحراري على المعالج؟ بطبيعة الحال ممكن كل سنتين أصدقائي، لأنه هذا المعجون الحراري قليل ما ينشف. يعني احنا عم نفك اجهزه مضى عليها 5 سنين لحتى لقينا انه المعجونه الحراريه شوي مطقطقه ويبسانه. تمام بقى، ما في داعي انت كل 6 اشهر ولا كل سنه تغير هذا المعجون، وخاصه اذا ركبت معجون من نوعيه جيده جدا. ممكن يروح معك 5 سنين وما تغير المعجون الحراري. طيب، انا لنفرض فكيت المروحه تبع المعالج وهلا بدي نظف المكان. مهم يعني معلومه مهمه جدا، انا لازم نظف المكان اللي بدي احط عليه المعجونه الجديده. ما بصير احط المعجونه الجديده على مكان فيه اثار معجون سابق. اول شيء انا بامكاني انظف المعجونه عن طريق محرمه او منديل ورقي، بمسح المكان اللي عليه المعجون بدون فك السوكت تبع المعالج. ما في داعي الا بحاله واحده، اذا كان المعجون فايت كتير جوات السوكت، وهي يعني الصدفه ما تكون. اذا بنظف هذا المكان بشكل جيد جدا. لنفرض انه كان المعجون شوي يابس او صلب جدا على المعالج، فيني استخدم كحول او سبيترو طبي، بسموه سبيترو طبي. فيني استخدمه بالبخ على المحرمة بنقاط بسيطة جدا، وامسح بهذا المكان اذا كانت كتير دبقانة المعجونة، وغالبا ما حتضطر للسبيترو، فقط المحرمة بتكفي. طيب، هي اول نقطة انتهينا منها. طيب، اذا نظفنا نحن وخلصنا، هلا بدنا نحط المعجونة الحرارية. وانتبه، حصرا معجون حراري للمعالج، لا تستخدم اي شغلات مذكورة بالانترنت من معجون اسنان او اشياء اخرى ما بعرف شو هي، يعني عم بيذكروها كثير بالانترنت، ولا تقرب عليها. طيب، اذا المعجون الحراري اول شيء رفقاتي انا راح اذكر الطريقة الاولى والامثل والافضل، واللي هي حبة العدس. طريقة حبة العدس فقط بهذا الشكل رفقاتي. شايفين هالكمية هي اللي أنا حطيتها؟ تكفي للمعالج. تمام، هي الطريقة الأولى. طيب، في طريقة تانية لوضع هذا المعجون. نعم أصدقائي، في طريقة تانية اللي هي على شكل إشارة إكس. في بعض الناس بفضلوا إنه يحط المعجون، طبعا إذا زبطت معه، بشكل إشارة إكس بهذا الشكل. ممكن تحط المعجون الحراري بشكل إشارة إكس بهذا الشكل. مثل ما خبرتكم، أنا بفضل الطريقة الأولى، حبة عدس بالمنتصف. طيب، في طريقة ثالثة؟ نعم أصدقائي، في طريقة ثالثة. الطريقة الثالثة رفقاتي إنه تحط المعجون بهذا الشكل، وبعد ما تحط المعجون عن طريق ورقة أو مفك أو أي شيء آخر بتدهن المعجون على المعالج بالأكمل. راح أعمل مثال. مثلا هون في عندي مشرط بسيط، فيني ادهن المعجونة بهذا الشكل على المعالج. طبعا بأكمال المعالج فيني ادهنها من أول المعالج لآخره بهذا الشكل. طبعا العملية شوي ملبكة بهذا الشكل. طبعا انا بنصح بحبة العدس اللي ذكرتها سابقا. طيب، انا بعد ما وضعت معجونة المعالج، شلون بدي ركب المروحة؟ هلا بالنسبة لمروحة المعالج، في اشكال من مراوح المعالج، في منها الاي ام دي، وفي منها الانتل، وفي منها بملاقط جانبية، وفي منها ببراغي مثل اللي بين ايدينا. طيب، ان كنا عم نحكي عن المروحة اللي بملاقط، ضروري انك تحط المروحة سكب، لا تحطها بشكل مائل هيك وهيك. تمام، حاول قدر الامكان تسقطها تسقيط، وانتبه لمقبس المروحه الكهرباء الخاص بالمروحه انه يكون قريب من مكان الكهرباء الخاصه فيه. طيب، مثل هي المروحه عندي اياها، بحطها بهذا الشكل. بحاول انه يكونوا البراغي بقرنة العزقات. تمام، بحط وبوقف هيك بهذا الشكل. بعد ما حطيتها أصدقائي، هلأ عن طريق المفك أصدقائي بشد بهذا المكان شوي. انتبه بشد بهذا المكان شوي، وبرجع بشد بالمكان المقابل له شوي. لاحظ شو عم بساوي. بعدين برجع
بشد بهذا المكان وبرجع بشد بهذا المكان. وبهي الطريقة بشد هذا المكان وهذا المكان وبرجع بشد هذا المكان وهذا المكان. طيب ليش أنا هيك سويت هذا الشيء رفقاتي؟ مشان ما تميل صفيحة الألمنيوم أو النحاس الخاصة بالمبرد يمينا وشمالا، وبالتالي المعجون ينسكب على اليمين أو على الشمال، وبالتالي بتم المعجون تحت المروحة تمام، تحت المروحة تمام. بهي الطريقة رفقاتي تعلمنا على طريقة وضع معجونة المعالج للوحات الأم وللمعالجات وبالطريقة السليمة. ومثل ما حكينا في عنا عدة طرق: حبة العدس، إشارة إكس، ومسح المعجونة على كامل المعالج. شكرا لمتابعتكم أصدقائي، وإلى اللقاء بفيديو جديد من فيديوهات الموقع الأول.